السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنكمل مع بعض كورس ال CSS وهنتكلم عن الديسبلاي للإليمنتس في ال CSS. احنا عارفين ان احنا عندنا في ال HTML في انواع من انواع الإليمنتس اللي احنا قلنا عليها، اللي هي الانلاين والبلوك. تمام كده؟ قلنا ان البلوك هو بيحجز الرو كله او الصف كله ليه هو. تمام كده؟ واي element انت بتكتبه بعديه بياخد السطر اللي بعده اوتوماتيك بينزل بعديه. طب الانلاين، قلنا ان الانلاين هو عبارة عن ان هو بياخد بس المسافة او المساحة اللي هو محتاجها علشان بس يظهر الكلام اللي انت كاتبه. يعني على حسب حجم الكونتنت اللي انت كاتبه هو هياخد الصفحة بتاعته او الحجم بتاعه في الصفحة. طيب تعالوا كده ناخد مثلا امثلة زي البلوك. زي عندنا مثلا الهيدنجز، عندنا الباراجراف. هنعمل مثلا head 1. اوكي، وهنقول ان هنا مثلا هنقول اي حاجة، هنقول heading مثلا. هو ده اوريدي صفحة HTML عادية وده فايل CSS وانا رابطة ال CSS بال HTML، مفيهوش اي مشكلة. تمام كده؟ تمام. احنا هنعمل ايه؟ هنعمل مثال للبلوك وهنعمل مثال للانلاين وهنديهم باك جراوند علشان نشوف هو حاجز قد ايه من الصفحة ليه. تمام كده؟ طيب ده احنا قلنا مثال للبلوك element اللي هو الهيد 1. تمام كده؟ مثال بقى للانلاين هنعمل مثلا اسبان. تمام كده؟ طبعا انا بفترض دلوقتي ان انت اي حد داخل على ال CSS كورسور CSS فاوريدي هو عارف ال HTML. فلو انت برضو ما اتفرجتش على الفيديو دوت انا هسيب لكم الفيديو في الديسكريبشن تحت. تمام كده؟ او لو ممكن تدخلوا على البلاي ليست بتاعه ال HTML هتلاقوا كل البلاي ليست بتاعه ال HTML كلها. تمام. هنعمل هنا اسبان عشان نبقى عارفين دوت وده ايه. هنروح رايحين هنا في ال CSS وهنقول له ان ال H1 احنا عايزينه الباك جراوند بتاعنا يبقى ريد مثلا. تمام كده؟ وهنعمل الاسبان لون تاني، هنقول له مثلا الباك جراوند كولر هنقول له بلو. تعالوا كده نشوف على البراوزر. تمام، شفتوا الهيدنج عامل ايه؟ حاجز كل السطر ليه دوت علشان ايه؟ هو بلوك اليمنت. امال الاسبان بصوا على قد الداتا اللي انت كاتبه له اهو كده، على قد الداتا اللي انت كاتبه له هو حجزها. لو كتبنا اي حاجه جنبيه تاني، يعني مثلا احنا لو عملنا سبان تاني هتلاقيه اوتوماتيك نزل. سوري، هتلاقيه جنبيه اهو. بصوا، وعلى حسب بقى انت الداتا بقى اي انلاين هو كله هيبقى جنب بعضه. دلوقتي هي دي الديفولت كيس بتاعه الاليمنتس. يعني انت اول لما تكتب هيد 1 ال HTML او البراوزر هيفهم ان ده بلوك فهيروح حاجز لك كل الرو ليه. تمام كده؟ والاسبان هتكتبه له فهو هيحجز لك على حسب الداتا. طيب ده اوكي، ده الديفولت. بس احنا عندنا في السي اس اس اصلا احنا بنستخدمها علشان نغير بقى الديفولت اللي موجود ونعمل كاستم اليمنتس ونعمل كاستم ستايل، نعمل الحاجه اللي احنا عايزينها. طيب دلوقتي انا عايزه اغير، اخلي الهيدنج هو اللي يبقى انلاين واخلي الاسبان هو اللي يبقى بلوك. بيتعمل ازاي اللي انا قلته ده في السي اس اس؟ بسيطه جدا. احنا دلوقتي هنتحكم في ايه؟ هنتحكم في الديسبلاي، يعني طريقه الظهور للاليمنتس ده. تمام، للاليمنت ده. تمام كده؟ دلوقتي انا عندي الهيدنج 1 الديفولت فاليو بتاعته اللي هو البلوك. طب انا عايزاه يبقى انلاين. احنا قلنا ان احنا هنغير ايه؟ الديسبلاي بتاعه. يبقى انا هكتب هنا ديسبلاي. تمام. الديسبلاي ده بقى بياخد قيم كتيره جدا. احنا دلوقتي هناخد ان احنا عايزين نقلبه الانلاين، هنروح قايله له هنا انلاين. والسبان الديفولت فاليو بتاعته ايه؟ قلنا انلاين. انا عايزاه يبقى بلوك. يبقى هنعمله ازاي؟ قلنا ان احنا هنغير الديسبلاي. يبقى انا هقول له ديسبلاي واقول له ان انت خليك تبقى بلوك. قبل ما كده هنروح، يبقى احنا كده متوقعين ان احنا هنشوف على البراوزر ايه؟ ان هيد 1 دلوقتي اللون الاحمر ده هيبقى على قد الداتا اللي انا كاتباها. الاسبان الاتنين هيبقى كل واحد على رو منفصل. تعالوا كده نشوف على البراوزر اهو. ده اللي حصل فعلا. ده كده الهيدنج خد الداتا او المسافة اللي هو عايزها بس للداتا، والاسبان كل واحد فيهم بقى واخد الرو كامل. تمام كده؟ يبقى ده كده انا اتحكمت فيه ان انا اقلب الانلاين لبلوك والبلوك لانلاين. ده فايدة ال CSS اصلا. طيب عندنا نوع ثالث من انواع الديسبلاي وهو الانلاين بلوك. تمام. الانلاين بلوك دي معناها ايه بقى؟ يعني هما مجمعين لك الاتنين مع بعض.
الانلاين احنا عارفين ان احنا ما نقدرش نديله ويتس. يعني تعالوا كده نحاول ان احنا ندي ويتس كده للهيدنج 1. هقول له ويتس 100%. بصوا ولا حياة لمن تنادي، لو كتبت له اي حاجه هو مش هيسمعك اصلا. هو اوريدي هو الديفولت بتاعه ان هو ياخد الداتا بتاعته بس، على حجم الداتا بتاعته بس. تمام. ما بنقدرش ان احنا نتحكم في الويتس، ما بنقدرش نتحكم في البادنج، في المارجن، ما بنقدرش نتحكم في الموضوع ده كله. طيب انا عايزاه ان انا يبقى انلاين، يعني انا مش عايزاه ان هو يبقى يحجز لي الرو كله، وفي نفس الوقت ان انا اقدر اتحكم في الويتس والهايت واديله بادنج واديله مارجن وكل حاجه اللي انا عايزاه. يبقى هتعمله ايه؟ فراح عامل لك ديسبلاي تاني، وهو حاجه اسمها ديسبلاي انلاين بلوك. يعني جمع لك المميزات بتاعه الانلاين مع مميزات البلوك، واشتغل بقى زي ما انت عايز. يعني انا دلوقتي الهيدنج لو انا خليته انلاين داش بلوك بتتكتب بالطريقه دي. تعالوا كده ونروح نشوفها. بصوا هو اوريدي عمل لي خلاص، بصوا هو عمل لي مارجن وعمل لي كل حاجه. طيب تعالوا كده بقى لو رحنا وقلنا له دلوقتي الويتس بتاعك خلوهولي 100%. بصوا اهو فرد معايا. هنعمله مثلا 500 بكسل ايا كان بقى. تمام. هنديله بادنج مثلا 40 بكسل، هيفرد معاك عادي مفيش اي مشكله. هنعمله بس 10 بكسل عشان يبقى الشاشه. ولو عملنا بقى مارجن، هنعمل مثلا مارجن برضو 10 بكسل. اوكي تمام كده. يبقى بصوا راح اعمل لك مارجن من كل الاتجاهات، واعمل لك بادنج من كل الاتجاهات. يبقى دوت الانلاين بلوك، بيخليك ان انت تتحكم في الويدث والهايت وتديله بادنج وتديله مارجن. وكمان ان انت لو ضفت جنبيه، انا دلوقتي جنب الهيدنج لو ضفت جنب الهيدنج مثلا اي انلاين اليمنت، مثلا زي ايه، مثلا هنقول اتشرف، هنعمل مثلا اتشرف. تمام كده. وهنكتب هنا كليك مي ايا كان يعني. تعالوا كده نروح نشوف متوقعين دلوقتي ايه، ان دي انلاين اليمنت. احنا متوقعين دلوقتي ان الهيدنج بقى انلاين بلوك، والاي دوت عباره عن انلاين. يبقى معناها ايه؟ يبقى معناها ان الاتش 1 والاي الاتنين هيبقى على نفس الرو. تعالوا كده اهو، شفتوا اللينك والهيدنج الاتنين بقى على نفس الرو. يبقى ده كده ميزه الانلاين بلوك. يعني انت لو عايز انلاين، هو اوريدي ما هو باي ديفولت انلاين. لو انت عايز تغيره لبلوك هتعمله بلوك، عايز تغيره لو هو انلاين وعايز تعمله بلوك، لو عايز بلوك وتعمله انلاين ايا كان. ولو عايز تاخد مميزات الاتنين هتعمله انلاين بلوك. تمام. يبقى ده كده الثلاث انواع من انواع الديسبلاي اللي احنا بنتكلم عليهم في الفيديو ده. في انواع تانية في الديسبلاي بس هنشرحهم فيما بعد لما هنتكلم عن التوبكس بتاعته كله. تمام كده. في عندنا بقى حاجة تانية. انا مثلا عندي element وعايزاه يختفي، انا مش عايزاه يظهر. في حاجة اسمها display none، يعني اخفهولي. يعني انا مثلا عندي الايه دوت مثلا انا عايزاه يختفي، هقول له ان الاتشرف او الايه عامة اعمل لي الديسبلاي بتاعه none، يعني ما يظهرش اصلا. تعالوا كده نروح نشوف، هنلاقيه اختفى اهو، فعلا اختفى. بنستخدمه اكتر في جافا سكريبت او في الجيكويري، وبرده لما يجي الكورس بتاعهم ان شاء الله هنشرحه. في حاجه بقى تانية عندنا، حاجه اسمها visibility hidden. يعني ايه الفرق بقى بين display none و visibility hidden؟ الاتنين بيخفوا لك الحاجه من الصفحه. بس تعالوا كده نعمل مثال. هنخلي الاسبان، هنلغي ان الاسبان عندنا بلوك. تمام. هنلغي بس الديسبلاي بلوك للاسبان. تمام. ده كده الاسبان والاسبان كله بقى ايه في نفس السطر. انا المفروض هنا دلوقتي انا عامله لينك على فكره. يعني بصوا هنا في الكونسول او في الاليمنتس عندنا هيد 1، بعد كده في ايه، وبعد كده في سبان، وبعد كده في سبان. بصوا لما بقف هو بيعمل لك هايلايت فوق على الصفحه. تمام كده. طيب الايه، بصوا انا لما بقف هنا هو مختفي وشايل لي مكانها. طب تعالوا كده نبدل الديسبلاي نون لفيزابيلتي هيدن للايه. تعالوا كده هنقول فيزابيلتي هيدن، الاتنين هيخفولك من الصفحة. بس تعالوا نشوف الهيدن بقى يعمل لك ايه. بصوا ساب لي المسافة بتاعتها، يعني هو حاجز مكانها بس هو بس مش ظاهرها لك. يعني بصوا هنا هيد 1، بصوا انا لما بعمل هنا سيلكت هنا هتلاقي هنا بيعمل لك هايلايت هنا. تمام كده اهو. بصوا هو موجودة بس هو حاجز لك مكانها، بس هو خفيها لك بس من الصفحة.
تمام كده. يبقى ده كده الفرق بين الديسبلاي نون والفيزيبيليتي هيدن. الديسبلاي نون بيشيل لك مكانها اصلا خالص، فما بيعملكش اي مشكله. الفيزيبيليتي هيدن بيحجز لك مكانها، فانت خلي بالك من الحته دي. فدلوقتي في حالتين، لو انت عايز ان انت تخفيه بس مكانه يبقى موجود والمسافه بتاعته موجوده هتستخدم فيزيبيليتي هيدن. طيب انت لو عايز تخفيه ويخفي بقى المسافه بتاعته، ما يبقاش في مسافه كده فاضيه كده عندك في الديزاين، ساعتها هتستخدم الديسبلاي نون. يبقى احنا كده اتكلمنا عن انواع الديسبلاي في السي اس اس، مش كلها بس دي الكومن اللي انت ممكن تستخدمها. تمام كده. في فيديو بعد كده ان شاء الله، او في فيديوهات بعد كده، هنتكلم عن الانواع التانية من السي اس اس ديسبلاي. تمام. اول واحده اللي هو الديسبلاي بلوك، وفي الديسبلاي اونلاين، وفي الانلاين بلوك، وفي الديسبلاي نون، وفي الفيزابيليتي هيدن. تمام. وعرفنا الفرق بين كل واحده والتانية. الفيديو بتاع النهارده سهل وبسيط جدا، ولو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.